يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس واتصالات الجزائر. موبيليس أينما كنتم. اتصالات الجزائر. خوياني خوياني جايبني في نص الليل. الخلوي تعبت، ما تخافش الخلوي نظلك القرون. اي نعت نخاف ما ندير والو. هاك عمرك كامل وانت تخدم هنا ما درت والو. اقول لك كنت نهبل وي. اللي يسمع يقول صح، وانت ماكل باطل شارب باطل، عندك مرا وطفل قد السخط باطل وتهدر على التنبير. ماشي وقيلا كي حسب ندير التاويل ما عند هذيك خالتي نسيبتي ياخ. يا كنت فيق بين خالتك نسيبتك يا والله، طرف الكسرة ما بقينا نذوقوه في هذيك الدار. اي ما تسمع ما والو. هاتي ذاك البيدون تاع الماء هاتي. ما تقوليش حتخلط له المصح وانت عدت ما تخافش ربي. الخلوي الخلوي كي يتخلوى هي تخلى تخلى من راسك برك. حلي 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 بركي ما تهضري. ها حليب اسيدي. تسمى الموت تزيد تحط فيه صبعك. اي واش ديري؟ حليب شنو؟ ايه الخلوي معاك واش لازم هذا؟ Bonjour. شكون هادي اللي كذبت كذبه كبيرة؟ جوجو نوضي يا جوجو نوضي. شنو هاد التبهديل هذا راك ديرو؟ هذا الصوغان والعياط والدنيا درتو تبهديله. هذا السي الصافي صاحب الجاه والمال. Non مانيش عليك، اسكت انت نعرفك. خرجوا خرجوا مدام عياشات، نوض خضر امك نوض مدام عياشات. هيا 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 دوش. كمال وجد لي كامل les ingénieurs اللي عندك باش نديرو معاهم réunion درك. Tout de suite madame. وانت درتي واش قلت لك؟ واش قلتي لي؟ Oui madame، روحي في la salle de réunion تلقاي كلش واجد. Madame bonjour. جمال Oui. جيب لي les plans اللي راهم عندك لل bureau. Oui بصح مدام، بصح les plans كامل راهم واجدين madame. Madame خوخه خوخه طرش الحرش خوخه. اما توخدنا البقر كاع راهم ناشفين، قطر حليب ما كاش. الحليب ما كانش. اما وقيلا القرط ماهوش مولمهم. حتلعبي على روحك. واش من القرد هدايا؟ واش كانوا ياكلوا؟ ال côtelette والمشوي. نقول لك اما وقيلا مرض. بعيد الشر، لا فالك لا فال، ما راهمش مرض. على راكي تخلعي فيا. لقيتها ما مساكن يخافوا في الليل. انا سمعت الهضرة هذه، قال لك البقر كيخافوا في الليل مساكن يغرزوا لا حليب لا والو. ما كاش منها. شكون اللي حكى لك هذا الشيء؟ اوه علاه راهم يتوحموا. مرة نروح انا ما كملتش خدمتي لهيه. خوخه روحي جيبي لي هذيك المسلوبه تاع مرت خوك وقولي لها تجي، لا خاطر هي اللي تعرف لهم. صحة بنتي يلا. مرت خوك. في هذا الدشره اللي راح يكون ال projet تاعنا ان شاء الله، واش رايكم؟ هاد الدشره ولا un endroit واحد اخر؟ C'est pas spécial. Oui madame, c'est l'endroit idéal الدشره هادي. Oui. واش حبيت نقول لك madame, c'est que في هاد الدشره كاين الناس اللي ساكنين فيها ويخدموا فيها وعايشين فيها، ça va être très difficile باش نخرجوهم منها. تما نقدروا نلقاو un autre endroit وانا bien évidemment. Madame, si on arrive à réaliser ال projet تاعنا في الدشره هادي on sera les premiers في ال marché و les concurrents تاعنا رايحين نسكتوهم. Très bien. حبيت نسقسيك كمال، كاش نهار قاطعتك؟ تكون jamais قاطعتك. رانا نخدموا non. Madame. Oui جمال. حبيت نقول لك الراي رايك. Oui. وانتيا خاطرني مدام على باليش انا. Exactement, je suis complètement d'accord avec Jamel. علاش هاد الدشره spécialement؟ On peut trouver d'autres endroits بلا ما نخرجوا ناس بلا Madame, allez-y. Bon, عندكم 2 jours في يديكم ديروا لي des propositions par rapport ce projet, d'accord؟ D'accord madame. انت علاش تهضري معاها؟ Oui صح. عمي صافي. ارواح. عمي صافي. ارواح راني هنا. بزاف عمي صافي. الحليب مالف نجيبو لك القهوة. اليوم راني مشيت راك تعرف حق ال déplacement. واش من déplacement؟ دورة رديتها déplacement. وزيد اشترك جايب بوك هذا غير حليب تاع بقرة ماهوش تاع الناقة. تاع الناقة ولا تاع الدجاجة؟ إلا ما تديهش أو كاين يديه. صاي هات بنادم يقول كلمة يحصل معاكم. هات غدوة روح تخلص. هات مال الحليب، هات لي حليب. هذه كي تكون قصرة ما تقولهاش. با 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 هات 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 هاك. وشنو هذا؟ دراهم. وهذو تشمو ولا تشربو؟ نتصور معاه. هات نصورك معاه. هات. صايي قعدت غي هات هات هات. جبتها حليب باغي تردها رايب. هاك. عمي صافي خطرة خل نديهم عود. هادي كي نكونوا مجمعين في القهوة وما تقولهاش. هيا ابدا تمشي، امشي اطلق روحك. هيا نكون راك وصلت. يلا هنا نديهم عاون. هيا. يا صغا يا بنتي واش راكي تقراي؟ احكي لنا خرجتي لي قلبي. يا ما هلا دوك déconcentrer. كيما درتها في بالي سوا. واش درتي في بالك؟ يا هضري دوكا، هضري. هذا تخرجي لها قلبها. هضري. خالتي البقرة تاعك ما بيها والو. الحمد لله. وشنو كاين عفسه؟ واحد راه يحلم فيها في الليل. انا نروح نعيط كيما هو يعيط لي. واش حب يقول؟ يحب يقول باللي السراقين راهم يجوا في الليل ويسرقوا الحليب، بصح لو كان نحكمهم نسود لهم سعدهم. ما دوك انا ندبر راسي، انا نسود له سعدو. نحلها كاع الحليب. ها. لازم لها شوية repos. على بالك صوتو ولا يطلع لي الزبل للراس. Mais non, carrément j'ai plus le droit de parler. قاطعني كي كون نهضر، c'est très grave. وانت فرحان طلع في يديك باش تهضر تقول انا في primaire. بارد قلب. اودي بصح انا ما قلت والو يا ليلى. زيد حامر سبقني في كلش بيديه وبنيفو. جمال انت jamais درت عفسه، jamais سمعت عفشه، jamais انت jamais c'est jamais انت. نقول لك واش باردة هكذايا parce que انت ما رحتش لهاد الدشره وما شفتش هاد الدشره. واه شفتها بصح في الفيديو. ماشي كيف كيف جمال، c'est pas la même chose. لو كان رحت لعندهم شفت ناسها، مشيت في الطرقان ديالها، شميت روايحها، ما راك هكذا. خلاص كي نريبوها جمال يجي يشوفها. انت psychopathe. على بالي نخاف les gens calmes هادوما parce que مهابل. فما باين بلي كنت صغير كنت تقتل قطوطه صغار، دير عفايس تاع اللبس. ليلى راكي تباني لي شوية مقلقة. اني مقلقة، يعني مقلقة. Yeah. N-O-T-A. Yeah. In the hood where my peeps stay, young cats stay on road all day on that purple haze. In a place where crime pays, I'm trying to find some space. Please, Lord, help me change my ways. كمال، واش رايهم les ingénieurs sur le projet؟ Je crois que رايهم يهمنا madame. Si يهمني انا. انا je vois بلي الراي اللي يهم de plus c'est رايك، ومن بعد رايي انا bien sûr. وهاد la facture هادي تاع واش؟ تاع les machines باش رايحين نرازيو الدشره. هادو كاع؟ مدام الدشره هذيك كبيرة بزاف، لازم لها des machines جدد، et en plus نقدروا نستغلوهم dans d'autres projets. Bien. شوف كمال، في هذا ال projet بالذات après moi toi. Je peux avoir les factures, madame? Bonne chance. خالتي فطومة، ما انا قلتي لي ماشي المرة الأولى اللي ونقص فيها الحليب هكذا. وهذا علاش جبتو يرحم بالك؟ هذا واش لقيت في الدشرة، ندور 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 لقيت غير هذا قاعد جبتو ماما، هذا واش لقيت. خالتي فطومة عاونيني نعاونك، دوك ماشي السيد يولي ملياردير بالحليب تاعك وانا هضر مع نازم. يا ما branché مع السيد جاي يعاوننا، دوك يا يتنرفا يروح نقعدوا حاصلين حنا، ما branché معاه. دوك نبرونشي معاه. مالا كيما قلت لك وعاودت لك، رحت للزريبة قطرة حليب مصطى، البقر كاع كانوا ناشفين. هيا ودوقاتك نحكم شاقوره ونحلك راسك باش تفهم. Ah oui، تسمى سيدي يدير الحليب تاعك يدير به fromage yaourt يعيش la belle vie، والعمري تخلص عليه باش بالشاقور هكذا ياك. و déjà شكون اللي راهو يحلف فيها؟ يا ودي شكون اللي يحلف فيها؟ كاين انايا خوخه وهذاك نص بنادم. خالتي نص بنادم يا اخي toujours خلوي. Toujours مازال ما بدلناهش. وعلاه؟ مادام علاش راكي واقفة؟ كاش حاجة تقوليها، كاش حاجة مخبيتها، روحي تقعدي. في هادي عنده الحق، اليوم ما راكيش normal. مدام نزيم. ايوا راني منها. راني نشوف فيك. مالا راكي sûre بلي الحليب راهو يتسربس في الليل؟ نعم خويا، je suis archi sûre. البقرة راهي تتحلب في الليل. البقرة تنحلب ما تتحلبش. تنحلب في الليل. قرايتي ونعرفها. OK merci. De rien. نزيم على بالك علاه؟ يا زين في مراكشك. انت في منكشك. انا على حسب واش سمعت واش فهمت. قول لي انت يا خو دوك انا علاش راني جايبك؟ ها راني جايبك باش انت تشك ماشي انايا. يا خالتي فطومه، راني نشم في ريحه الحليب. فطومه فطومه. بسم الله الرحمن الرحيم. لحقت حتى الباب الدار ما تحشمش. انا اللي ما نحشمش ولا انتم اللي ما تحشموش؟ هذا اش هو؟ حليب. حليب ولا ماء؟ ما تخافوش من ربي؟ يا حبي دير فيا الدعاية بلي راني ندغل الحليب. لو كان راني ندغل الحليب نبيعهولك خليك خدايا. على حساب وتشو شربوا كاع. كملتوا ياك؟ الماء ولا الحليب؟ لحقنا للماء. والما تاع الروبيني اللي رديته ما زمزم وراك تبيع فيه؟ ما زمزم ما ساعة بالسياسة، قعدوا في الحليب، الزمزم يدير القبة. يا شيفة النار، تخلطي في الماء بالحليب وتبيعيه لصحاب الدشرة. نردك فرجة. يا ودز معاهم، دير 10 وقرص. ندير 10 وندير 11. انت اش راك دير هنا؟ يا وانا خدامة. خدام؟ يا فا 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 الفضائح. دز معاهم. هذاك هو الحليب جاب الماء وما زمزم طاح من السما هكا. والحليب شكون باعولو؟ صايي عرفت شكون. على بيا مصباحية رايحة وجاية ورايحة وجاية وتعصر في روحها ووجهها يتبدل كتاتا. عرفت شكون. c'est bon لحقتي. بانت لك. بانت. مالا تخلصي لي نص course، حسب لك غير l'aller. يخلصك ربي. خالتي سيفتي العمري، انت واش راك دير هنا؟ راني خدام. واش راكم تحوشوا؟ نحوسوا عليك عمرك طويلة والله العظيم. ادخل حنان ادخل. هذا هو. ادخل ماما ادخل. تخلصيني aller-retour. يخلصك ربي قلت لك. اروح حنان اروح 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 ما تخافش اروح. والله ما خلصتني. نخلو نمسك راحتي على بالك. قدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس واتصالات الجزائر. موبيليس أينما كنتم. اتصالات الجزائر.